السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الصراحة بغيت نهضر في هذا ال sujet، صراحة كان ديرونجيني شويه. وسائل التواصل الاجتماعي شونجاونا حياتنا بزاف، خلاونا ال communication بيناتنا ساهله بزاف. نقدروا نهضروا مع اي واحد في العالم ثواني، نصيفطوا message، نهضروا appel، واخا ما فين يكون تهضر معاه عادي بحال اللي راه كاين معاك. ولكن للاسف اي حاجة عندها ايجابيات وعندها سلبيات. شي حوايج عشتهم وبصراحة ديرونجاوني وبغيت نهضر عليهم. ومؤخرا ملي كنتجمع مع la famille ديالي ولا مع اصحابي ولا، لاحظت بانه ملي كنكونوا مجموعين على الطابله في شي restaurant ولا في شي قنت ولا في شي بلاصه، كنهضروا واحد 2 دقائق ثلاثه، et après كل واحد يجبد التليفون كيبقى يسكرولي في les réseaux sociaux. 5 دقائق تاع الهضرة وموراها nobody is living in the moment. حتى واحد ما راه عايش في اللحظة الانيه، كلشي راه عايش مع التليفون ديالو. نفس الحاجة كتوقع لي مع la famille. ما رانيش نعمم هادشي، ما رانيش نقول كاع الناس دايرين بحال هكا. بغيت نعرف يعني واش vraiment يعني الا كنت غادي نتلاقاو مع صحاب ولا مع la famille ولا، وكنت غادي تشد التليفون تبقى تدور في التليفون وما تهضرش مع داك الصاحب شي مواضيع اللي vraiment مفيدة ولا شي مواضيع اللي كتخلي ديك العلاقة بيناتكم مزيانه، علاش غادي تلاقاو من الاول؟ كاع ما تلاقاوش. الا كنت غادي انت تشد التليفون ولا التليفون، كاع ما تلاقاوش. لا، ماشي ضد مواقع التواصل الاجتماعي، ولكن ديك ال human connection، ديك ال communication، ديك الاتصال والتواصل البشري بحال ما بقاش، ما غادي هو ينقص. غادي نوصل لواحد الدرجة مع ال Vision Pro، ديك ال Vision Pro اللي خرجتها ل Apple، نوصل لواحد الدرجة اللي ما عادش يبقى بنادم ما يعرف لا مو ولا باه، يبقى يخرج دير هذيك في عينيه ولا دير نظارات ولا ما نعرف، يشوف virtual world، عالم افتراضي قدامه وراه غادي ما عارف لا راسو راه في الواقع ولا راه في الخيال ولا يبقى غير يحلم. هادشي في 2025. Imagine في 2030 ولا 2040 ولا ما كي غادي تكون الدنيا، كي غادي تكون الحياة. رسالة: عيش اللحظة، خلي les réseaux sociaux من بعيد، خليهم تكون بوحدك وسكرولي مع راسك بدون نهاية. اما الا كنت مع صحابك ولا كنت مع la famille ديالك ولا مع والديك ولا، رمي عليك داك التليفون وعيش معاهم، هضر معاهم، شوف المشاكل اللي كيعاودوا، شوف الحوايج الزينين، ضحكوا، لعبوا. ماشي تبقى انت شاد التليفون واش التليفون. للاسف دابا ماشي غير الناس الصغار، اللي غير الدراري الصغار ولا المراهقين اللي ولات عندهم هاد العاده، راه حتى الناس الكبار للاسف. دابا كتفوت في القهاوي كتلقاهم كل واحد شاد التليفون وشاد الطابله وجالس. كما قلت، انا ماشي ضد مواقع التواصل الاجتماعي ولا ماشي ضد انه بنادم يتفرج في حاجة مفيدة ولا، ولكن صراحة خصنا شوية نردو ديك ال humanity ديالنا، نردو ديك الإنسانية. نحاولوا ما أمكن ما نخليوش هاد الانترنت ولا ال virtual world، هاد العالم الافتراضي، انه يتغلب علينا. anyway، just ideas، افكار كانوا يدوروا في راسي، بغيت نشاركهم وصافي. المهم نتمنى دوز نهارك بخير ونشوفوا في فيديو اخر ان شاء الله.